والله ما كذب اللي قال لك الطيور على اشكالها تقع. سبحان الله، في الدنيا دي تلقى الناقص مرتاح للناقص اللي زيه، والكذاب مرتاح مع الكذاب اللي زيه، والمنافق تلقاه مرتاح مع المنافق اللي زيه، والناس الطيبة تلقاها مرتاحة مع الناس اللي طيبة زيه. سبحان الله، ما فيش حاجة كذب من اللي قالوها زمان. حاول تختار رفيقك يا سيدنا، عشان على حسب رفيقك الناس هتقيس اخلاقك، واللي مصاحب راجل يا بخته، واللي مصاحب ناقص يا تحسته. السلام عليكم.